ثمة من يكرر خطأ ارتكبه قبل 2014، ما يعني بظل وجود مخيمات نازحين كثيفة هالقد. إذا هزمنا داعش الآن ولاد التنظيم يشبه داعش احتمال قائم، وهي مخاوفك الأمنية يعني بهالمعنى، صح؟ لم يستأصل تنظيمات بصورة صحيحة، لم تستأصل. هناك فساد في القضاء، هناك فساد في مؤسسات الشرطة والجيش. تنظيم داعش الإرهابي كان يستحوذ إلى مناطق شاسعة بالعراق. عمل لمدة عدة سنوات، أنشأ خلايا نائمة. استفاقت هذه الخلايا بعد سقوط الموصل، بدأت عملية الانهيار. أنا أعتقد سيأخذ منها درس ليعيد الخطة مرة ثانية. طيب، عم تحكي عن تنظيم جديد سيولد بعد تدمير هذا التنظيم، هل سيكون هذا التنظيم هو نفسه داعش؟ الأشخاص الذين انتموا إلى أول تنظيم إرهابي لا زالوا هم يقاتلون في آخر تنظيم إرهابي. صحيح أن قتل الكثير منهم، لكن أيضا وجدنا من نفس العوائل راحوا بهذا الاتجاه أو ذهبوا بهذا الاتجاه وأدخلوا أبنائهم في هذا التنظيم الإرهابي. انتهى داعش بهزيمته؟ مرحلة داعش لم تنتهي بنهاية التنظيم. هناك استثمار لقوى سياسية، مصالح مالية كبيرة في مشروع داعش ومشروع ما بعد داعش. شخصيا أخشى وللأسف أتوقع أننا ذاهبون ليس في الموصل فقط، وإنما في المناطق التي احتلها داعش وانسحب منها إلى صراع سياسي طاحن بين سكان هذه المناطق نفسها. تعرف الآن يعني حديث متواتر، كل منطقة تحاول تطرد العائلات اللي ينتمي بها أي شخص من داعش، لكن ما حد يسأل هو وين يطردون؟ أين يذهبون؟ على المخيمات. يعني راح نخلق مدينة جديدة ربما للعائلات الداعشية، خاصة بمن يتبنى فكر داعش وعائلاتهم وأولادهم، مدينة خاصة بهم. على غرار معظم عائلات أمراء وعناصر داعش، تعمد القوى المسيطرة على المناطق التي انكفأ منها التنظيم إلى حصر العائلات من زوجات وأبناء وأهل، فيجري عزلهم في مخيمات يمنع عليهم الخروج منها. أنا أريد أرجع، أي والله أريد أرجع. أنت زوجك قتل مع إيه؟ مع داعش، أيمتى قتل وكيف قتل؟ والله من زمان قتل. والله إحنا شنو ذنبنا؟ أهل القرية قبلانين إنك ترجعي؟ والله لسه ما قبلوا، لسه يعني بعد ما يقبلون، هم ما يقبلون نرجع. لما فتنا على خيمة أسماء بيّن إنه في ارتباك، بحيث إنه أسماء مش قادرة تحكي حكايتها، لأن بالآخر هي زوجة مقاتل بداعش، وحكايتها ستفضي إلى إدانة تشمل العائلة كلها، لأنه بالآخر داعش تورطوا فيها الناس. وغير صحيح مقولة أنه هذا التنظيم غريب إجا سقط من السماء على الناس، هو ابن هالخبرة الاجتماعية، وهو ابن هالتوتر الاجتماعي المذهبي اللي قصم هاي المنطقة كلها. طيب، هو هالأربع عوائل اللي من هون إذا إجوا قالوا لكم إنه نحن بدنا نرجع؟ لا، ما في رجعة. ليه؟ ما في رجعة. أهلكم هون؟ لا، مو أهلنا. اللي يصير مع داعش هذا مو أهلنا. هي هسه العراق انقسم قسمين، عائلة مع داعش وعائلة مع الدولة. يعني عشيرتين، احنا نسميها عشيرتين، عشيرة داعش وعشيرة العراق. فاللي اختار عشيرة الداعش بعد انتهت. ندم؟ ما في ندم. ليه؟ بيناتنا دم. قتلوا من أهل الضيعة؟ بيوت بيوت هي هذاك تفجرت. هاي بيوت تفجرت. فجرت، شلون تعفي عنه يرجع؟ اللي فجر بيتك تعوفه؟ اللي قتلك وفجر بيتك تعوفه يرجع؟ هم نرجع نفسه. مش هو، أهله، عائلته. أهله هم نفس الشيء. عائلته أيدوا هذا الفكر. أطفالهم. أطفاله ما في لا أطفال ولا بطيخ. داعش نو. الثأر بصفته تقليداً عشائرياً سيكون بدوره مدخلاً لتوليد العنف، وداعش جديد سيلوح في الأفق العشائري. بالصراع بين النصرة وداعش بهالمنطقة
كلنا بنعرف أنه في عدد من العشائر عوقبت لأنه وقفت مع النصرة. بوقت في عدد من العشائر كمان قاتلت إلى جانب داعش ضد النصرة. هالانقسام العشائري هذا برأيك شو رح يترك آثاره على المستقبل الوجود الاجتماعي لهالعشائر بهالمنطقة؟ يعني هذا الملف أستاذ حازم يعني هو من أدق الملفات وحقيقة كابوس هو، لأنه داعش أرثت صراع عشائري مناطقي في المنطقة، وزي ما أسلفت أنت فعلا حصل أنه بعض العشائر احتوت داعش إلى حد ما. أنا أقول لك رايح نفوت في مهلكة يعني، لأنه في عشائر تتربص بعشائر، وأنا لما أقول عشيرة ربما مقاييس العشيرة تختلف عما في لبنان عندي ما في سوريا يعني. أنا أقل عشيرة عندي 200,000، أقل عشيرة في دير الزور ربما 200,000 250,000. فلما أقول لك عشيرة وعشيرة تخيل نصف مليون شخص يعني 250 250,000. فالوضع حقيقة من هاي الناحية مربك. وفي بعض الخيرين الآن يحاول إيجاد بعض الآليات والسبل لتجاوز هاي النقطة، لكنها مختصر الجواب هي كابوس ينتظر الشرقية. الهواجس موجودة والتخوف موجود، لكن نأمل أن لا يحصل ذلك. يعني احنا إذا كان هناك عدالة انتقالية، وإذا كان احنا بنقول عندنا مرجعية قوية، يعني خاصة مثلا التحالف موجود، سوف تعقد محاكم وكل واحد متورط مع داعش ياخذ جزاءه حتى تهدأ النفوس.